بسم الله الرحمن الرحيم. كنستضيفوا اليوم معنا البطل العالمي سي محمد حميشه، اللي العالم كله كيعرفوا، مقاتل في رياضه الكيك بوكسين الوزن 85. ومعنا كذلك المدرب الدولي والعالمي السي سعيد البيداوي. غنبداو الان مع البطل العالمي سي حميشه. سي حميشه اللي كان دار واحد النزال البارح ضد المقاتل الكاميروني بريس كومبو، هذا اللي غني على التعريف، مقاتل قوي. سي حميشه، شنو يمكن لك تقول لنا على النزال اللي درتي البارح؟ والحمد لله، انا فرحان. غلبت الكومبا ديالي البارح، كان نزال صعيب. دابست 3 الروند ضد الكاميروني، والحمد لله في الاخر جبت الربحه، والحمد لله انا فرحان. ومع الاسف كنت اسفه مع الخبر اللي سمعناه على الفيضانات اللي كاينين في المغرب، وكنت اسفه الموتى اللي كاينين في المغرب في الفيضانات. ايوا كما قلت لك، فرحه بالكومبا وحزن بالفيضانات. فعلا الحمد لله اللي ما كاينش الخسائر الكبيره، الحمد لله. وحنا كل التضامن مع البلاد ديالنا. رجعوا الموضوع سي حميشه، كيفاش كانت ذاك النزال، ذاك الكومبا ديال البارح؟ كان انا دابست مع الخصم ديالك. الخصم ديالي كان قوي، كان نزال صعيب. صراحه دابزنا ديال بصح 3 الروند، كانت كما كنقول كومبا قاصحه، ولكن الحمد لله انا كنت غالب الكومبا وربحت. هذا النزال هذا كنتي وجدتي ليه من قبل؟ كنتي مشيت ترينيتي؟ هذا النزال بديت التدريبات ديالي هنا في هولندا، وموراها مشيت درنا ترينينغ كامب في تايلاند. قعدنا تما شي سيمانات انا والكوتش، دربنا تما، كل شيء كان غادي مزيان الحمد لله. الكوتش سي البيداوي. سي البيداوي هو معنا في المباشره دابا. سي تفضل. والحمد لله دربنا مزيان، وجدنا مزيان لهذا الكاميروني. كنت في الاول غندابز ضد واحد الفرنساوي، ولكن في الاخر داروا لي شونجمون. وعلاش؟ لحقاش كنت مرض، جاني واحد الفيروس اللي كيضرب في الريه، وعلى ذاك الحساب ما قدرتش نهبط في الميزان، حيت ما كنتش قادر ندرب. كنت واحد 2 ولا 3 سيمانات كنت مريض، وكذلك ما كنتش قادر ندرب، اذا ما كنتش قادر نهبط الميزان. واذا على هذا الحساب كان واحد النزال يمكن سهل على الكاميروني مع الفرنساوي. والحمد لله رغم ذلك، واخا مرضتي وهذا ربي جاب التيسير وربحتي. الحمد لله مزيان الحمد لله. الان الامور الحمد لله بخير وعلى خير، كل شيء بخير. مزيان. شنو لما كتهدي هذا الفوز الثمين اللي؟ ايوا الحمد لله، مورا الكومبا ديريكت هديت هذا الفوز لسيدنا الله ينصرو، وكنشكر المغاربه كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، وفرحان بزاف كنقدر نشرف بلادي بالرياضه ديالي، كنشجع الناس اللي حتى هما كيديروا الرياضه، والحمد لله انا فرحان. سي حميشه، وقتاش بديتي انت الرياضه ديال الكيك بوكسين؟ انا بديت الرياضه تاع الكيك بوكسين فاش كانت عندي 8 سنين. انا في امستردام. انا في امستردام. كيفاش زعما جاتك؟ لعبتي المنتخب الهولندي ولا؟ لا عمرهم ديما كانوا كيعيطوا عليا المنتخب نتاع هولندا، ولكن الحمد لله انا كبرت مع المغاربه، المدربين ديالي ديما مغاربه، اذا وحنا مغاربه هنا في هولندا، كنا مغاربه هنايا في هولندا، كبرنا بالاصول ديالنا نتاع المغرب، بالثقافه نتاع المغرب، كل شيء. الا قلت لك دابا شكون انت الملاكم في رياضه الكيك بوكسين اللي كتفضل، اللي كيعجبك، شكون هو؟ كان كيعجبني بدر هاري، ولكن هو اعتزل. وتبارك الله عندنا الابطال المغاربه بزاف، ما نقدرش نقول لك سميه واحد، عندنا بزاف الابطال المغاربه. مزيان تبارك الله. غادي ننتقلوا الان المدرب الدولي سي سعيد البيداوي. سعيد هو المدرب اللي كان البارح مع السي حميشه، هو اللي كان مكلف به.
سي سعيد، شنو يمكن لك تقول لنا على هذيك الكومبا اللي كانت البارح، وبصفه خاصه وبصفه عامه على حميشه، كيفاش كيجيك حميشه هو؟ الحمد لله هو ربح فهمتي. نورمال حميشه كيلعب في الميزان 77، وهو كانت مريض و كنشوف واش يلعب ولا واش ما يلعبش، وقلنا هو يلعب في واحد الميزان اخر، ولعب في الميزان 85. هو لعبنا الحمد لله ربح هذا الماتش. دابا حميشه الا بغيتي تستعملوه في 77 تستعملوه، بغيتي تستعملوه في 85 تستعملوه دابا ياك. نعم. مزيان. وكيفاش جاتك انت الفرحه ديال الانتصار ديال؟ الحمد لله ربح عاود. حميشه قال لك دابا شنو وقع في المغرب مع هاد الفياضات، جانا شي حاجه ماشي فهمتي. و يا المغرب بلادنا، و كيوقع شي حاجه في المغرب حتى حنا كنحسوا به فهمتي. وجينا دابا واش نفرح ولا فهمتي شي حاجه قاصحه. ايوا هادو هما المغاربه ديما مرتبطين مع البلاد ديالهم، واخا مثلا رجعوا حميشه واخا تولد في هولندا وترعرع هنايا وكبر هنايا، هو مرتبط مع البلاد ديالو، كيهضر عربيه تبارك الله مزيان، شاد في الدين ديالو، سمعت عليه بلا مشى للعمره بزاف ديال الحوايج. هذا كيشرف المغاربه، والمغاربه ديما كيبقاو سبحان الله العظيم. حتى في كره القدم كنشوفوا الدراري المغاربه كيلعبوا هنايا، تولدوا هنايا، كبروا هنايا، وكيلعبوا مع المنتخب الوطني المغربي. الحمد لله. اخر كلمه سي سعيد البيداوي، شنو بغيتي تقول زعما بالنسبه للشباب المغربي اللي عايش في هولندا؟ احنا شوف، احنا المغاربه ودائما كنحب بلادنا، وبزاف دراري من المغرب دائما كيشجعونا. و شنو قلت لك، احنا المغاربه ودائما كنفرحوا سيبورت كيعطي المغاربه نتاع المغاربه من المغرب وهنا، و كنحب بلادنا. سي سعيد، الا طلب منك المغرب هذه الخبره ديال التدريب، يعني تنقلها للمغرب باش تبقى تدرب تما المدربين، ولا تعطيهم هذه الخبره، لان المدرسه الهولنديه معروفه على الصعيد العالمي ديال الكيك بوكسين، مدرسه زعما هي من الاولى بعد تايلاند، ولا هي يمكن هي رقم واحد في العالم. واش مستعد انت باش تعطي هذه الخبره ديالك ديال التدريب للمدربين المغاربه؟ ان شاء الله حنا بغينا نديروا شي حاجه في المغرب نشجعوا. علاش في المغرب كانوا بزاف الدراري عندهم تالنت، بزاف تالنت في المغرب فهمتي، مواهب فهمتي. وان شاء الله نحاولوا نديروا شي حاجه في المغرب. كنعاود بزاف الدراري كيلعبوا مزيان بحال حميشه، وحميشه قال لك بدر هاري، جمال بن صديق، طارق خبابز، كان بزاف دراري هما معروفين. ان شاء الله نديروا شي حاجه في المغرب باش نشجعوا الدراري في المغرب ان شاء الله. السي سعيد البيداوي، اخ البطل العالمي السي حميشه، كنشكركم على هذا اللقاء اللي درت معكم، وكنتمنى لك ان شاء الله مزيد من التوفيق والنجاح. وانت السي سعيد كنتمنى لك ان شاء الله انت مزيد التوفيق والنجاح في التدريب ديالك في رياضه الكيك بوكسين. سبق لك دربتي شي لاعبين اخرين عالميين؟ عندنا بزاف منهم. دابا كنت ندرب بدر هاري، ودابا عندي جمال بن صديق، كان نبيل الخشاب، كان الياس النهاشي، عماد هدر، كان بزاف دراري. شكرا جزيلا لكم. شكرا لك.